سمعوا سمعوا، سمعتوا التخرشيش هاد المسمنه؟ سمعوا هاتي واحد المسمن، يا سلام ومورق. شوفوا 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 كي داير. شوفوا نكملوا الطياب ونتلاقاو في الشكل النهائي البنات. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة ام جنات. كنتمنى تكونوا على خير وبخير ولقيتكم هذا الفيديو في احسن الاحوال البنات. بسم الله على بركة الله. اليوم غندير معكم مليويات او رغيفات صغار، المهم رغيفات بريستيج او مسمنات بريستيج. المهم عندي هنايا ال force ديال الحلوة، عندي تقريبا جوج زليف، انا عبرت بهاد الزلافه هادي، المهم ديال الحريره يعني زلافه كبيرة، جوج زليف ديال ال force. وعندي الزلافه اللي عبرت بها ال force هي اللي عبرت بها البنات. كيف ما شفتوا العجينة ديالي ها هي، راه ما كندلكوها ما كنتعدو معاها ما والو البنات، غير كنعجنوها ونحيدو من هذا زعما ما يبقاش الطحين هكاك معربد فيها وداك الشيء، كنديوها ونجيبوها ونجمعوها مزيان ما يبقاش الطحين باين. صافي غنجيب واحد الكيس بلاستيكي هو اللي غادي يدلكها لينا، وغادي ندهنها بشوية ديال الزيت وغادي نديرها هنا في البلاستيكه ونخليها حتى كنسالي ليها على خاطري، وعاد غادي نرجع ليها ونتلاقى معكم. البنات انا بعد ما ارتاحت لي العجينة انا قطعتها هكا. شوفوا البنات العجينة ملي كترتاح كتخليوها شوفوا كدير بفقاع، يعني راها مدلوكه وناجحة 100%. عندي هنايا شوية ديال الزيت، عندي هنايا الزبدة انا ذوبتها مزيان حتى يعني مشى منها الحليب ديالها، وعندي هنا واحد الزلافه درت فيها واحد المعلقة كبيرة ديال الخميره ديال الحلوة، وواحد 3 المعالق ديال الفينو او السميده. انا عندي هنايا الفينو وغادي نزيد عليه هاد الزبدة اللي مذوباها، وغادي نخلط مزيان مزيان هذا الخليط. البنات هنا بديت كنسمد في المسمن ديالي. شوفوا دابا كندير هكا وحده وكنزيد عليها وحده يعني هكا خاوية، كنديرها لها بحال هكا وكنسد غير من الجناب بحال هكا بحال هكا هكا هكا، ونخليها ترتاح واحد شوية تقريبا بحال هذا الشكل هذا. شوفوا صافي وكنطلقها ونلوي المسمن عادي مربع بحال هذا الشكل هذا. المسمن راه معروف اللي كنديرو، غير الطريقة كتسهل عليك وما كتاخذلكش الوقت، يعني دغيا كيوجد بحال هكا. صافي كتخليها كترتاح. البنات انا بديت كنطيب هنا في المسمن ديالي كيف ما تتشوفوا. البنات انا كملت المسمن ديالي كامل. شوفوا شوفوا كي تيجي مسمن حلو. شوفوا هادو حمرتهم غيديروا بهم كاسكروط. بالنسبة لهادو خليتهم هكا نص طيبة، كنحلهم وكنعمرهم البنات. شوفوا حتى هو راه محلو. شوفوا كنعمرهم هكا بالبيض الزيتون الكاشير والفرماج، وكنكملهم طيب وكنديروا بهم كاسكروط بلا العشاء ولا. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال المسمن ديالي. كنتمنى تجربوا. لا عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد مني. والصحة.